صحة عيدكم، تعيدوا وتزيدوا، كل عام وانتم بألف خير. ان شاء الله كامل تكونوا عيدتوا لاباس، تكونوا عيدتوا بالصحة والهنا يا ربي. صحة عيد كامل للأمة الإسلامية والجزائرية خاصة. نقول لكم ان شاء الله يتقبل منا ربي الصيام والقيام. فات علينا رمضان هذا خفيف ظريف، ان شاء الله كامل تكونوا صمتوه بالصحة والهنا، وان شاء الله كامل تكونوا هنا عيدتوا لاباس وبصحه جيدة يا رب. راني عاودتها لكم deux fois. البنات اليوم ان شاء الله راح نشارككم كيما وصيتوني روتيني تاع نهار العيد، وكيما موالفه toujours نشاركو معاكم. شاركتكم روتيني سواء بواش بديت، واش درت، واش لبست، واش درنا غدا، يعني شاركتكم كلش بالتفصيل. ما عليكم غير تكملوا la vidéo للاخير، وما تنساوش انكم كامل تقولوا لي صحة عيدكم. البنات اول حاجة كيما نعرفوا، هنايا كنا سيقنا يعني مع الليل وكلش، يعني مع الصباح غير فوتنا تنشيفه خفيفة، هذا مكان. من بعد رحت لبست، ما عدلت روحي، ماكييت، ريقلت روحي، كيما يقولوا المؤمن يبدا بنفسه. من بعد وجدت سنيوه هنايا تاع القهوة. البنات انا ما نوجدهاش في الليل، مالفه نوجدها صباح، نوجدها toujours الصباح. كاين نشوف فيهم في الفيسبوك كامل يوجدوا في الليل، بالك كل واحد بالك ما عندهاش المعاونه، بالك عندها ال mouvement، يعني عندها طالع والهابط. انا موالفه نوجدها مع الصباح، c'est pour ça نقعد toujours في العادة هذه باش نحسوا باللي راهو نهار تاع العيد. هنايا كيما قلت لكم وجدت السنيوه تاعي تاع القهوة، وثاني ماما هنايا راهي كانت دير في الغداء. انا هنا كنت مدايره التكبيرات هذو تاع العيد، يعني غير toujours نحل عينيا نبدا بهم، obligé نسمعهم الصباح. Pourtant يعني كان الجامع حدانا، mais obligé نسمعهم الصباح. كيما قلت لكم يعني déjà الصالون راني كنت مفرشاتو في الليل كيما راكم تشوفوا، يعني درت التفريشه هذه، يعني الله يبارك راهي عندها قداه من عام، mais كي تستحفظي بحاجة وتعرفي كيفاه تغسليها وتعرفي كيفاه تقومي بدارك راهي تقعد هكاك جديدة. كيما راكم تشوفوا يعني راهو هكاك جديد. درت السنيوه تاعي، كنت درت les gâteaux اللي كنت شاركتهم معكم، وكاينين اخرين ما شاركتهمش معكم، puisque كنت غير راني نتعلم فيهم، كيما المقروض والقريوش اول مرة نديرهم سييتهم، يعني لهذاك ما شاركتكمش الوصفة، يعني مانيش ancienne فيهم. و même les gâteaux يعني سنا راني درت غير حاجة خفيفة برك، puisque اصلا ما كنتش معوله راح ندير، درت كي عاد ما حبيتش نخرج الدار بلا شي كاطو، هذا مكان. هنايا كيما قلت لكم ماما راهي دير في الغدا، دارت هنايا شخشوخه، بدات يعني مع الصباح دارت la sauce وراحت تصلي، يعني راحت هي للجامع. وهنايا جيت نشارككم بال واش كنت لبست. هنايا يعني كنت شريت اللبسه هذه، يعني هذا حجاب. هنايا الحجاب هذاك كنت شريت القماش وخيطته لي ام صاحبتي، نقول لها من هذا المنبر يعطيك الصحة، عجبتني بزاف وخيطتها ما شاء الله. هنايا جاية هكا في la couleur rouge brique ولا حاجة كيما هكا. هنايا كاسيتها انا بال rose، درت لها خمار rose، وهذا يعني راني شريته مع la robe واحدة اخرى باه نلبسها، يعني mais نلبسها هنايا انا في الصيف نشري غير les claquettes، يعني حاجة خفيفة وخلاص. وهنايا شريت هاد الساعة في ال doré، كيما قلت لكم شريت الخمار هذا تاع الكراب في ال rose ومع ال claquettes راهم le même couleur، وكاسيت هنا les couleurs باش ما تكونش مغمومه. هذه هي. وهنا هذه هي la robe اللي كنت شريتها. هنايا راهي خدمتها باليد، يعني خدمتها متقونه ما شاء الله. و la couleur تاعها راهي احسن من هكا، يعني la photo jamais تعطي الحاجة حقها، surtout كي تكون qualité d'image ناقصه، يعني ماهيش هذيك اللي مليحة مليحة. هنايا كيما قلت لكم la couleur تاعها راهي بزاف شابه، هنايا ال rose تاعها جاي حلو، وكيما شفتوا يعني ال dessin تاعها كيفاه مخدومة، جات متقونه الله يبارك وجاتني تهبل، حوحو يشكر في روحو. وهنايا راني حاولت نعطي لكم التفاصيل تاعها كامل. شريت هذه وشريت واحدة اخرى، يعني هذه شريتها يعني كي يدخل علينا ضيف ولا، شريت وحده غير للدار ندور بها، هذا مكان. كما قلت لكم هذه هي ال claquettes اللي شريتها معاها. claquettes هذه شريتها ب90,000، يعني ما شريتش يعني حاجة هكا غالية بزاف. و la robe شريتها ب300، واكيد مع les parfums. انا toujours في العيد لازم نعمر بارفان، يعني لا شتا عندي mais obligé نعمر. وهنايا البارفان هذه يعني صراحة كانت جاتني cadeau، نقول لمولاتها ميرسي بزاف. وهنايا هذه هي ال fond de robe اللي كنت شريتها. هذه شريتها غير ب60,000 كيما قلت لكم، جاية coton. انا نشتي style هذا بزاف، تجي في الاخر تجي يعني midi، ما تجيش هذيك اللي طويله. نشتي هذا style في الدار، نشتي حاجة خفيفة surtout في الصيف، نموت style هذا. ما نشتيش يعني حاجة تكون طويلة بزاف، وتكون نشتي الاخر les fonds de robe هذو. وهنا نعت لكم يعني la robe الاخرى كيفاه جاتني à peu près، وهنا ثاني نعت لكم الاخر هذا الحجاب كيفاه يجي. باه اللي تحب تدي فكرة ولا تحب تخيط كيما هي، هاي لكم كيفاه تكون الخياطة تاعها. صدقوني غير جات تهبل تحفة. هنايا حاولت نشارك معاكم كامل التفاصيل. وثاني هنا نروحوا للغدا، شوفوا الغدا دارت ماما هذاك الغدا الله الله عليها. نحبكم كامل تدعيو لها بالشفاء، parce que البنات والله مسكينه بزاف بزاف مريضه، و pourtant راهي مريضه mais ما تحبش تحكم بلاصتها، تلقاوها toujours يعني واقفة. عييت كيف راح ندير لها. ربي يشافيها ان شاء الله ويشافي جميع مرضى المسلمين يا رب العالمين. ونقول لكم يا البنات، نزيد نعاود نقول لكم صحة عيدكم وعيد الأمة الجزائرية كامل. وثاني نقول لكم انتهلاو في رواحكم يا البنات، وما تنساوش انكم تابونيو في القناة اذا كنتوا جدد، وتقولوا لي واش رايكم في la vidéo، وتقولوا لي واش رايكم يعني في les robes تاعي، est-ce que عجبوكم لا لا. وثاني تعطيوني الراي تاعكم في اي حاجة درتها. نقول لكم دركا انتهلاو في رواحكم، شاركتكم غير بفيديو قصيرة، فيديو خفيف ظريف، غير باه نشارككم ونعايد عليكم. انتهلاو في رواحكم حبوباتي، وفي امان الله، وفرجه ممتعة وبسلامه.